النهاردة هقول لك على السر اللي تقدر تبني بيه مواقع كاملة بدون كتابة أي كود. موقع احترافي يكون بتصميم فاخر وجميل جدا. السر هنا كله يكمن في جوجل جيميناي ونوت بوك التحديث ده قوي جدا، وهنستخدمه مع بعض عشان نبني مواقع احترافية من خلال نوت بوك وجيميناي. تابع الفيديو للنهاية. أول حاجة لازم نفهمها عشان نعمل أي موقع ناجح لازم يكون مبني على معلومات قوية، مش مجرد كلام عشوائي. عشان كده هنستخدم جوجل نت بوك وبعد كده هدوس على كلمة كرييت نيو، وهكتب هنا فكرة المشروع بتاعي. هنا قلت له انشئ لي وكالة أتمتة بالذكاء الاصطناعي تقدم خدمات شات بوتس للشركات. بدل ما هنا هعمل بحث عادي هتضغط على ميزة اسمها ديب ريسيرش، وده مهم جدا عشان تجيب معلومات وتقارير قوية وحقيقية. بعد كده بدوس على إرسال. لاحظ هنا جمع أكتر من 60 مصدر مختلف، والأجمل من كده إن أنت تقدر تختار المصادر المهمة وتلغي الباقي. كده بقى عندنا قاعدة معلومات قوية جدا نبني عليها الموقع اللي عاوزين نعمله. الخطوة التانية مهندس الموقع. دلوقتي هنروح على جوجل جيميناي، ومن هنا هنستدعي دفتر الملاحظات اللي لسه عاملينه. هنختار اخر حاجة لسه عاملينها. تأكد ان انت اخترت الدفتر اللي لسه عاملينه. هنا بتختار بعد كده الوضع جيميناي برو، مهم جدا عشان التفكير يكون اقوى. دلوقتي هنخلي جيميناي يلعب دور مهندس مواقع. هبدأ هنا أقول له تصرف كمهندس مواقع ويب. أول حلل دفتر الملاحظات واقترح خريطة مواقع مفصلة وهيكل كاملا لموقع ويب، وحدد المحتوى لكل قسم، واقترح لوحة ألوان مناسبة لوكالة أتمتة بالذكاء الاصطناعي. دلوقتي بص بدأ يحلل المعلومات ويقترح هيكل الموقع. دلوقتي اقترح قسم الهيرو، قسم الخدمات، واقترح قسم للتواصل وقسم للأسعار، وكمان اقترح ألوان مناسبة لموقع معمول بالاي اي. كده احنا خططنا للموقع بالكامل قبل ما نكتب اي كود، وده سر اي موقع احترافي. دلوقتي هنخلي جيميناي يتحول لمطور ويب. الميزة اللي نستخدمها هنا هي ميزة كانفاس. قلت له هنا في البرومبت تصرف كمطور ويب خبير، انشئ كود الموقع بالكامل بناء على التصميم المتفق عليه. استخدم النص الموجود في دفتر الملاحظات كما هو. اكتب كل شيء في ملف واحد HTML واحد CSS مع تمرير سلس وتأثيرات تفاعلية. مهم جدا تدوس على الأدوات وتختار كانفاس، وبعد كده هندوس إرسال. بمجرد ما نرسل البرومت بيبدأ جيميناي يكتب الكود كامل ال HTML، ومجرد ما بيخلص بيبدأ يعمل لك بريفيو أو معاينة. تقدر دلوقتي بعد ما خلص وشفنا الموقع وبدأ يعمل فيه أقسام مختلفة زي ما انت شايف. تقدر كمان تبعت ملاحظات. هبدأ هنا ادوس مشاركة وادوس مشاركة. تبدأ هنا بيديك رابط متاح اي حد يقدر يفتح الرابط ده عنده. هنفتحه في تاب تاني عشان نشوفه على صفحة كاملة. زي ما انتم شايفين عندي ويب سايت شكله احترافي جدا والالوان بتاعته جميلة. نقدر كمان نعدل ونشوف الاقسام اللي احنا عاوزين نعدلها وبطريقة سهلة جدا. هرجع تاني على جيميناي، لكن احنا عاوزين الموقع يبان شكله بريميوم. هبدأ هنا اخلي جيميناي يلعب دور مصمم UI UX، مصمم واجهات. هبدا اديله البرومت ده. قلت له قم بدور مصمم واجهه مستخدم، تجربه مستخدم اول اعد تصميم هذا الموقع الالكتروني ليبدو كمنصه حديثه وفاخره. حسن الساس الطباعه والتباعد والرسوم المتحركه واضف تاثيرات زجاجيه. وهبدا بقى اديله هنا انتر. لاحظوا معايا التغيير اللي هيحصل في الموقع. دلوقتي الموقع بقى شكله خرافي جدا. عمل تأثيرات زجاجية زي ما انتم شايفين، وعمل ألوان نيون خفيفة. تحسوا موقع مدفوع فيه آلاف الدولارات عشان يتصمم. تقدروا كمان تنزلوا الرموز البرمجية أو الكود بشكل كامل من هنا، تاخدوا نسخ. كمان تقدر تشاركوا مع أي شخص على الإنترنت
او يفتح الويب سايت بتاعك عادي جدا. كمان تقدر ترفع الكود على استضافة. لحد هنا اكون خلصت فيديو النهاردة، والى اللقاء في فيديو جديد، ومع السلامة.